السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة هبات أم النظام. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة إن شاء الله. جيت نشارك معكم واحد الكيكة اللي كتجي رائعة بزاف بزاف. نتمنى تنال الإعجاب ديالكم ونتمنى أنكم تجربوها، لحقاش صراحة كتجي زوينة بزاف. وبالنسبة للناس اللي عزيز عليهم الحامض، هاد الكيكة راه ديال الحامض، والكريمة حتى هي راه مصايبة بالحامض. راه ما شاء الله واحد الكيكة اللي كتجي رائعة بزاف، واللي تقدري توجديها للضياف ديالك، يعني كتجي راقيه وكتجي شي حاجه زوينه بزاف. نتمنى هاد الكيكه